اول مرة غادي ن partager معكم الحوايج ديال العيد، وقولوا لي واش ناضين ولا لا. ها حوايج العيد هما هادو. شوف السبرديله، شوف السبرديله راه مليحه، المهم ماشي d'origine ولكن المهم ناضيه، بحال قلتي copie مليحه. السمية ديالها شو. المهم السبرديله هي هادي. هنا كاين السروال، السروال شوف، هذا هو السروال. شوف عجبني هاد ال style هذا، اول مرة غادي نلبسه. شوف كيدير. المهم هاد السروال والسبرديله، وكاين هاد ال débardeur. اجي نحط هاد التليفون هنا. كاين هاد ال débardeur هذا، ندير فيه ال débardeur هذا رجيلي، هذا غادي ن marier مع واحد التريكو. شوف كيدير، شوف ها من اللور ديالو. هذا خديتو 230 درهم. السبرديله خديتها ب7000 ريال. وهذا السروال هذا ما قلت لك الثمن ديالو، هذا خديتو 2000، قلت 3000 قل شي 10 دراهم، هذا 3000 قل 10 دراهم. وهنا عندنا كاسكيط هادي، شوف خديت هاد النايك هادي، ماشي d'origine حتى هي، غير copie. D'origine ديالها دايرة شي 7000 ولا ما عرفت 8000. انا خديت هادي ب2600 ريال، 2600 صافي. خديت واحد الطيشرات، كن partager معكم كلشي، انا اي حاجة كن partager ها. خدينا واحد الزينة ديال التقاشر فيها ثلاثة ب10 دراهم، لا غنى على مسكين. واحد القضية لاحظتها، كنشري ديما التقاشر هادو ديال 10 دراهم، كل شهر كنشري جوج بحال هادو، ما كنعرفهمش كيطيروا، ما كنعرفهمش كيمشي. واحد الله العظيم كيتصبنوا، واش كيطيروا من البرد ولا ما فهمتش. خديت التريكو هذا، شو ها التريكو هذا، شو. يلا سيدي نتكساو حتى حنا، الدراري الصغار يتكساو، حنا ما نتكساوش. ها حنا نتكساو، مالنا حنا ما عليناش الله. غدي معاك في هاد الدنيا هادي، لبس وشرب وكول وشرب والراحل الله، راه ما كاين والو، ما كاينه موت وحده اللي كاينه. ال gilet، ال gilet غادي نديرو ماشي ديال هي. ايوا هادشي اللي كاين الخوت، partagé نا معكم الحويجات اللي خدينا. الله يدخل علينا هذا العيد هذا بالصحة والسلامة وطول العمر. اي واحد تمنى شي حاجة في هذا العيد هذا ان شاء الله تحقق ليه. هادشي اللي كاين، الله يصوب الجميع. تحياتي لكم، تهلاو لي فريوسكم. اول مرة غادي ن partager معكم الحوايج ديال العيد، وقولوا لي واش ناضين ولا لا. ها حوايج العيد هما هادو. شوف السبرديله، شوف السبرديله راه مليحه، المهم ماشي d'origine ولكن المهم ناضيه، بحال قلتي copie مليحه.